مساء الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي. هعمل معاكم كيك يومي سهل وبسيط، تقدري تعمليه كل يوم في أي وقت بأبسط طريقة، ومستحيل الكيك يفشل معاكي تاني، وهقولك على كل أسرار نجاحه. وزي ما انت شايفة كده الكيك هش وطري ومرتفع، والكيك مش مكتوم أبدا أبدا. وهقولك على سر لونه الجميل ده، وازاي الكيك يبقى هش ومرتفع معاكي. تابعي معايا الفيديو للآخر عشان تعرفي كل التريكات اللي هتنجح معاكي الكيك. ويلا بينا نبدأ الوصفة بتاعتنا. وقبل ما بنبدأ بنسمي الله وبنصلي على الرسول. وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل علامة الجرس على الكل عشان يوصلك كل فيديوهاتي. ودلوقتي معايا كوباية من اللبن. الكوباية دي بتعادل 250 جرام، وكوب وربع من السكر، وكوب الا ربع من الزيت، واربع بيضات، ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر، واتنين كيس من الفانيليا. هي دي كل مكوناتنا بس. واول حاجة معايا بولة بحط فيها الكوباية وربع من السكر، وبحط فيها الاربع بيضات، وطبعا بحط كيسين الفانيليا. وهضرب البيض مع السكر كويس جدا جدا. طبعا هضربه بالمضرب الكهربائي. طبعا انت ممكن تضربيه عادي بالويسك اللي هو اليدوي ده، او المضرب اليدوي عادي جدا. بس اهم حاجة بتضربيهم كويس جدا جدا علشان تاخدي النتيجة فوق الممتازة. طبعا بتعايري كل المقادير بنفس الكوباية عشان مكوناته كلها تبقى مظبوطة. هضرب بقى البيض والسكر كويس جدا لحد ما الخليط يبقى لونه فاتح والسكر يدوب كويس جدا جدا. واهم حاجة انت بتدوبي السكر كويس جدا. وزي ما انت شايفة كده اللون ابتدى يفتح معايا، وطبعا لازم الحجم بتاعه بيتضاعف وبقى هش بالشكل اللي انت شايفاه ده. كده القوام بتاعي بقى تمام، وهو ده اللي انا عايزاه بالشكل ده. بتفضلي تضربي كويس جدا جدا لحد ما اللون بيبقى فاتح زي ما انت شايفة كده، وطبعا الحجم بتاعه بيتضاعف. كده تمام جدا. في الوقت ده بقى معايا كوباية الا ربع من الزيت، بحطها على المقادير وبضربهم مع بعض كويس جدا جدا لحد ما الخليط بتاعي ده يتجانس مع بعضه زي ما انت شايفة كده. في الوقت ده بقى معايا معلقة كبيرة من الخل، هحطها طبعا على المقادير بتاعتي. طبعا الخل ده محسن للكيك، بيخلي الكيك هش وطري، وبيساعد الكيك انه يرتفع كويس. وفي الوقت ده معايا كوباية الحليب بتاعتي بحطها على الخليط. طبعا اللبن بتاعي بيكون دافي، وبقلب زي ما انت شايفة كده بالويسك في اتجاه واحد زي ما انت شايفة كده، طبعا عشان الخليط بتاعي ما يهبطش. في الوقت ده بقى معايا الدقيق بتاعي، حطيت عليه معلقة كبيرة من البيكنج باودر وذرة من الملح، وبقلبهم مع بعض كويس جدا جدا. وطبعا لازم تنخلي الدقيق بتاعك. هقولك بقى على كل اسرار ارتفاع الكيك. اول حاجة بتنخلي الدقيق كويس جدا. تاني حاجة بتحطي معلقة الخل لان ده محسن للكيك، ومعلقة البيكنج باودر طبعا بتكون كبيرة ومليانة. كل ده بيساعد على ارتفاع الكيك، طبعا زائد التسوية في الفرن واللي هقولك عليها بعدين اثناء ما انا بعمل الكيك. واهم حاجة بقى بتقلبي البيكنج باودر مع الدقيق كويس جدا جدا عشان الكيك كله يبقى في مستوى واحد في الارتفاع. وفي الوقت ده بقى زي ما انت شايفة بحط الدقيق بالتدريج، وبقلب كده في اتجاه واحد بالراحة عشان الخليط ما يهبطش مني. وزي ما انت شايفة بقلب بالشكل ده، وطبعا لازم يكون في اتجاه واحد. بالشكل ده خلصت بقى كمية الدقيق بتاعتي،
والخليط بقى بالسمك اللي انت شايفاه ده، هو ده القوام اللي انا عايزاه. هجيب بقى سباتولا معايا عشان اتأكد ان الدقيق بتاعي كله اختلط كويس، وهقلب من فوق لتحت وبلم كده اللي على الجوانب بالشكل ده. زي ما انت شايفة كده الخليط بتاعي تجانس كويس جدا جدا، والدقيق اختفى مع الخليط، والخليط بقى ناعم بالشكل اللي انت شايفاه ده. في الوقت ده بقى هحضر صينية بدهنها بالزيت او باي مادة دهنية، وطبعا ببطنها بالدقيق بالشكل اللي انت شايفاه ده. طبعا الصينية بتاعتي مرتفعة ومقاس 24. ممكن تحطي الخليط ده في صينية مقاس 28 لو هي مش مرتفعة. زي ما انت شايفة كده هصب بقى الخليط بتاعي في الصينية، وبدخله الفرن على درجة حرارة 170 في الرف الأوسط. وطبعا لازم الفرن يكون ساخن قبلها ب10 دقايق، وبأكد عليك المعلومة دي لأن مهم جدا الفرن يبقى ساخن قبلها، لأنك لو دخلتي الكيك والفرن مش ساخن كويس الكيك هيهبط منك. وطبعا من أسباب فشل الكيك انك سخونة الفرن ما بتبقاش عالية كويس او ما بيبقاش ساخن كويس. ما شاء الله زي ما انت شايفة كده بعد ما الكيك ما استوى وخرج من الفرن بقى باللون الجميل الذهبي ده. طبعا سبب اللون الذهبي الجميل ده طبعا كمية السكر اللي احنا حطيناها كانت كمية مظبوطة جدا جدا، وهو السكر اللي بيخلي اللون ذهبي والجميل زي ما انت شايفة كده. ما شاء الله تحفة جدا جدا في منتهى الجمال، حاجة كده اللهم بارك. هقطع بقى الكيك لمربعات بالشكل ده. بالنسبة طبعا للصينية عملت الكيك في صينية مقاس 24، ممكن كمان تعمليها في مقاس 28. واهم حاجة لو هتعمليها في صينية مقاس 24 لازم الحافة بتاعها يكون عالي. ما شاء الله زي ما انت شايفة كده الكيك مرتفع وهش وطري بجد تحفة جدا جدا، والطعم 10/10. كل حاجة فيه مظبوطة وهتاكلي احلى كيك، ومن جماله هتعملي كل يوم بكل سهولة وبساطة. كيك يومي سهل وبسيط، من اول مرة هينجح معاكي. ومعلومة كمان مهمة جدا، ما تفتحيش على الكيك اثناء التسوية، بعد ما يمر من الوقت نص ساعة على الكيك بعدها افتحي وشيكي عليه. الكيك اخد معايا تسوية 45 دقيقة وكان مستوي وزي الفل، وربنا يحسن ما بين ايديكم. ولو اول مرة تشوفيني اشتركي في القناة وحطي اللايك على الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.